السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في إطار تحضير لامتحان نهاية التكوين لشعبة كهرباء الصيانة الصناعية دورة سبتمبر 2020. كما شلنا في الفيديوهات اللي قبل، شلنا جوج ديال التمارين بالنسبة للترانسفورماتور. اليوم غنكملوا في الترانسفورماتور، غنشوفوا التمرين رقم 3. فوالا التمرين رقم 3 في 5 ديال لي كيسيون. بروميير كيسيون: ديتيرميني لا ناتير دي ترانسفورماتور دون لي كا سويفون. إذا باش نحدد لا ناتير دو ترانسفورماتور خصني نعرف لو رابور دو ترانسفورماسيون. اذا قال لي لو كا نيميرو 1 لو رابور دو ترانسفورماسيون ام ايكال 1، دونك لا طونسيون اللي دخلوا ليا هو اللي كيخرجوا ليا. اذا لا ناتير ترانسفورماتور هنا ايزولاتور، يعني هنا ايزولاتور تري بيان. كا نيميرو 2 ام انفيريور 1، يعني ام اصغر من 1، دونك لا ناتير دي ترانسفورماتور ابيسور، يعني ابيسور، يعني هاد لا طونسيون اللي غنعطيه يعطينا واحد الطونسيون اللي قل منه. بالنسبه لكا نيميرو 3 ام اكبر من 1، ترانسفورماتور اليفاتور، يعني اليفاتور يعني كيعاود يطلع ليا لا طونسيون. تري بيان. ان ترانسفورماتور مونوفازي ايا لي كاركتيرستيك سويفونت، يعني هنا لي مميزات 230 48 فولت، يعني هاد طونسيون بريمير 230، طونسيون سكوندير 48، 50 هرتز لا فريكونس، 500 لا بويسونس apparente. Très bien. Deuxième question: calculer le rapport de transformation M. يعني باش نحسب لو رابور دو ترانسفورماسيون، اما كنحسبوا بدلاله الطونسيون ولا بالكورون ولا بنومبر دو سبير. يعني هنا كنمشي على حساب معطيات، عاطيني طونسيون بريمير، عاطيني طونسيون سكوندير. اذا ام ايكال اي 2، يعني اي 2 طونسيون سكوندير sur tension primaire. Très bien. I2 48 sur I1 230 égale 0,20. إذا يقدر يجي السؤال الموالي يقول لي ديتيرميني لا ناتير دو ترانسفورماتور. يعني ملي كنبغي نديتيرميني لا ناتير دو ترانسفورماتور كنقارن هاد القيمه مع الا كانت اكبر من 1 كنقول ترانسفورماتور اليفاتور، كانت كتساوي 1 كنقول ترانسفورماتور ايزولاتور، الا كانت اصغر من 1 كنقول ترانسفورماتور ابيسور. بالنسبه لهذا الترانسفورماتور ابيسور، علاش؟ لانه كيعطينا واحد الطونسيون اللي قل، كنعطينا 230 وكيعطيني 48، يعني ترانسفورماتور ابيسور. Troisième question: calculer l'intensité nominale du courant au primaire. هي I1. يعني باش نكالكيلي l'intensité nominale du courant au primaire I1، انطلاقا عندنا S la puissance apparente égale la tension primaire I1 fois I2. يعني كنمشي على حساب معطيات، نقدر كما قلنا نكالكيلي لو كورون بدلالة رابور دو ترانسفورماسيون. إذا هنا I1، فوالا عفوا هنا I1، دونك I1 égal S sur I1. Très bien. S اللي هو 500، S اللي هو 500 sur 230 égale 2,17 ampères. يعني الكورون نومينال au niveau ديال لي زونغولمون بريمير اللي هو 2,17 ampères. Très bien. Quatrième question:
calculer l'intensité nominale de courant au secondaire. هنا نقدر نحسب le courant I2 deux méthodes. Première méthode اللي غنخدم بها أنا S égale I2 fois I2 ومنه I2 égale S sur I2. S déjà معطيانا 500 sur I2 qui 48 égale 10,41 ampères. Très bien. Cinquième question. Sachant que l'enroulement primaire comporte 700 spères, يعني قال لي l'enroulement primaire كتكون من 700 لفة. Calculer le nombre de spères de l'enroulement secondaire اللي هي 1,2. عندي le rapport de transformation égal 1,2 le nombre de spères ديال l'enroulement secondaire divisé le nombre de spires de l'enroulement primaire اللي هي 1,1. Un 2 égale M fois 1,1. ديجا كالكيلينا M يعني بحال التمارين ديجا خطأتي في M راه تخطأ في نومبر دو سبير يعني 0,20 fois 700. Donc 1,2 égale 140 spères يعني 140 لفة. تري بيان. نتمنى من هاد التمرين تعاودوا تقراوه وتفهموه مزيان، ولا كان عندكم شي ملاحظات حطوها ليا في الكومونتير، مثلا بغيتو شي دروس اخرين ولا مثلا تمارين وحدين اخرين تحطهم ليا في الكومونتير. الى اللقاء.